السلام عليكم بنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال ان شاء الله. بالنسبة للبنات، اليوم كنتواجدوا في المحل نازار Meubles اللي كيتواجد في ال chaussée de Caen النمرة 40. بالنسبة لهذا المحل هذا البنات، كيتواجد عنده كل ما هو جديد ودارج على الموضه. كنتمنى هادشي هذا ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تخليو لي like واشتراك للقناة وبارطاجيو مع الاهل والاصحاب ديالكم. بالنسبة لهاد الطويبلات البنات، راهما برومو. بالنسبة لهذه عامله ب 695 اورو، فيها البنات 2 متر، الشكل ديالها كيجي على الشكل هذا ديال le bois وراها ثقيله. عندهم كذلك البنات les décors اللي كيحمقوا. وبالنسبة لهاد الطويبله هذه اللي كتجي دايرة فيها 1 متر، الثمن ديالها عامل ب 395 اورو. كاين كذلك البنات هاد الشكل هذا ديال الطويبله اللي الثمن ديالو عامل 1350. عنده كذلك البنات الديكورات راهما كيحمقوا ديال les cheminées. بالنسبة لهنايا بنات، بالنسبة les chaises، اللي خدام عنده الطابله غادي يبقاو له les chaises ب يا 59 يا 79، يعني نتوما وشني غادي تاخذوا، على حسب شنو غادي تاخذوا. داير لكم كذلك في les chaises كاملين ديال المكازا هاد البرومو هادي. بالنسبة لهنايا بنات، كان كيتواجد عندنا كذلك هاد البيفي هذا. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، حتى هو الشكل ديالو فنيون. شوفوا البنات، يعني عندكم ما تخبعوا فيه. هو الثمن 795 اورو، فيها البنات 190 سنتيمتر. وبالنسبة للديكورات راه كل حاجة والثمن ديالها طبعا. كاين كذلك البنات les vitrines اللي هما موجودين في المحل نازار Meubles. موجود عنده les vitrines، تريات، الكيما، المريوات، علاش ما قلبتو في الاثاث. بالنسبة لهذا الموديل هذه ديال هاد الطابله، الثمن ديالها عامل 295 ديال الاورو. les pieds ديالها كيجي على هاد الشكل هذا، الشكل اللي هو رائع. وبالنسبة للشكل ديالها مزيون. والثمن ديال الكراسة البنات، يا يخليهم لكم ب 59 يا ب 79. المهم نتوما وشنو غادي تختاروا، راها برومو فنه عامله لكم. كذلك بنات، كاين كذلك هذا الموديل هذا ديال الطويبلات والثمن 395. هادو البنات كيكونوا بجوج بيهم، الثمن ديالهم 395، وعندهم كذلك ديال 295. وبالنسبة لهاد les chaises هادو البنات، كيجيو على هاد الشكل هذا، والثمن اللي هو ب 79 اورو الا خديتو طبعا طابله. هنايا البنات كذلك salle à manger، الثمن ديالها عامل ب 795 اورو او الطابله 795 اورو. الشكل ديالها كيجي على هذا الشكل هذا، حتى هو الشكل فن رائع وصحيحه البنات، راها ثقيلة، الشكل ديالها غزال وراها الرخام. وعندهم كذلك هذا الموديل هذا ديال البوفي والثمن هو 595 اورو. الشكل ديالها حتى هو كيجي رائع. بالنسبة للبنات، الديكورات اللي كتشوفوا معايا في المحل نازار Meubles، كل حاجة والثمن ديالها. عنده البنات كذلك هاد la vitrine هادي اللي حتى هي الشكل ديالها مزيون، كتجي هيدا صغيره، الشكل ديالها حتى هو رائع. وعنده كذلك البنات كذلك هذا الموديل هذا د الكراسة، راه فيه الالوان الا كنتو باغيينهم. والثمن ديال الطابله عامل 495 اورو، فيه 130 سنتيمتر. بالنسبة لهذا الموديل البنات، حتى هو الثمن ديالو عامل 595 ديال الاورو، فيه 130 سنتيمتر. الطويبله كتجي على التشكيل هذا وكتجي دايرة كيف ما كتلاحظوا معايا في la vidéo. كاين كذلك هذا الموديل هذا والثمن هو 295 اورو. ها هو الشكل ديالها كيفاش كيجي عامل البنات، وراه كيدير التوصيل partout، يعني على حسب les kilomètres، يعني المدينة بشحال كتكون بعيدة على بروكسل. بالنسبة لهنايا البنات، هذا الموديل هذا والثمن ديالو عامل ب 195 اورو، فيها البنات 120 سنتيمتر. كاين كذلك البنات les vitrines اللي هما موجودين عند المحل نازار Meubles. وبالنسبة للبنات لهذا الموديل هذا ديال ال cheminée، ديال ال meuble TV عفوا، الثمن ديالو عامل ب 895 اورو، وكذلك كتكون فيه ال cheminée. كاين كذلك البنات هذا الموديل هذا والثمن 895 ديال الاورو. طويبله كتجي فيها 2 متر ما شاء الله، شكيل كيجي هيدا في الابيض، les pieds كذلك عنده كذلك البوفي ديالهم و la vitrine ديالهم وكذلك المراية ديالهم، وكل حاجة بالثمن ديالها كيف ما كتلاحظوا معايا في la vidéo. بالنسبة لهنايا بنات غادي ندوزو للصالونات اللي كيتواجدوا عند المحل نزار Meubles. بالنسبة لهاد الصالون هذا البنات راه مزيون وراه كبير، الثمن ديالو عامل 1395 اورو. وبالنسبة للطابله عامله ب 395 اورو، راه كيجيو فيها جوج ديال الطويبلات على هاد الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا معايا. عندهم كذلك البنات هاد الطابله هذه ديال الزاج كتجي على هاد الشكل هذا، وبالنسبة للثمن 195 اورو، فيها البنات 120 سنتيمتر. بالنسبة لهذا ال fauteuil هذا او ال canapé حتى هو الشكل ديالو مزيون والثمن 1295. وبالنسبة للطاوله 495 اورو، الشكل ديالها كيجي على هذا الشكل هذا، كتجي البنات دايرة وراهما تقيقلين. عندهم كذلك البنات هذا الموديل هذا والثمن هو 295 اورو، الشكل كيجي على هذا الشكل هذا. وبالنسبة لهنايا بنات كيف ما كتلاحظوا معايا غادي ندوزو لهاد التريه والثمن عامله ب 119 اورو. كذلك هاد ال fauteuil هذا اللي غادي نشارك معكم دابا، شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، كيجي لهاد الشكل هذا. هادشي كامل البنات راه برومو والثمن 1095، كيجي فيها البنات 6 ديال البلايص، كيجي لهاد الشكل هذا. وبالنسبة لهاد الطويبلات ديال اللوح الثمن ديالو عامل 495 اورو، الشكل كذلك كيجي على هاد الشكل هذا. وكاين كذلك هاد الموديل والثمن اللي هو 495 اورو. بالنسبة للتريه الثمن ديالها عامل ب 69 اورو. وكذلك هاد الطويبله هادي البنات الثمن ديالها عامل ب 595 اورو، كتجي على هاد الشكل هذا. بالنسبة للبنات les buffets حتى هما موجودين في المحل نزار Meubles. كاين كذلك هاد البوفي هذا اللي حتى هو رائع، الشكل ديالو كيجي على هاد الموديل. وبالنسبة la chaise الثمن ديالها عامل ب 59 ديال الاورو. بالنسبة لهاد البيفي هذا الثمن ديالو عامل ب 849، فيها البنات 180 سنتيمتر، الشكل ديالو كيجي على هاد الشكل هذا. وكذلك البنات الديكورات راه فنين، وكنظن ان الاثمنه يعني مناسبين بالمحل، يعني بالنسبة للمحل نزار Meubles. وكذلك مع هاد les promos اللي عامل لكم راه داكشي البنات فن عنده وكياخذ العقل. وبالنسبة لهاد الصالون هذا او هاد التريه الثمن ديالها عامله ب 99 اورو. شوفوا الشكل ديالها كيجي على هاد الشكل هذا والثمن 99 اورو، يعني تقريبا المغازه كاملة راه فيها promotion. وبالنسبة لهاد الصالون الثمن ديالو عامل 1795 ديال الاورو، كيجي فيها البنات 6 ديال les places. وهنايا البنات كنبغي نوري لكم التويب ديالو كيفاش كيجي عامل. عندهم كذلك البنات هاد التريه هادي والثمن ديالها عامل ب 149 اورو. تريه البنات عنده فنين. وبالنسبة لهاد الموديلات هادو كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا ال magasin نزار Meubles، كاين كذلك البنات هاد ال fauteuil هذا والثمن ديالو اللي حتى هو ثمن مناسب. وبالنسبة لهاد الموديل هذا حتى هو الشكل ديالو كيجي رائع. كاملين البنات هادو فيهم 6 ديال les places، الثمن ديالو عامل 1595 ديال الاورو. بالنسبة لهاد la table البنات الثمن ديالها عامل 149 اورو، كيجيو فيها جوج هو يعني les centimètres فيها 80. كاين كذلك هاد الموديل هذا والثمن 195 فيها 120 سنتيمتر. وبالنسبة لهاد ال fauteuil الثمن ديالو عامل 1595 اورو. شوفوا البنات ال fauteuil كيفاش عامل، راه واعر انيق، هذا فن البنات. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، حتى من les côtés راه هو فنيون وجا simple. وفيها البنات اللوانات الا كنتو كتقلبوا على اللوانات الا كنتو باغينهم راه كلشي كيتواجد عند المحل نزار Meubles. بالنسبة لهاد la table البنات الثمن ديالها عامل 295 ديال الاورو. وبالنسبة لل fauteuil الثمن ديالو عامل 700 ديال الاورو، كيجيو فيها البنات 6 ديال les places، الشكل ديالو مزيون ولا اللون فن. وبالنسبة لبنات les vitrines حتى هما متواجدين عند المحل نزار موبل بكثره، وبالنسبة للاثمنه ديالهم راه كتكون جد مناسبه. كذلك البنات التريات، يعني بالنسبة لهذه التريه اللي هي مزيونه والثمن ديالها كنظن غير 100 ديال الاورو. وبالنسبة لهاد ال fauteuil الثمن ديالو عامل 1495 ديال الاورو، وفيها البنات 6 ديال les places كيف ما كتلاحظوا معايا في la vidéo. بالنسبة للمريوات البنات حتى هما موجودين عند المحل نزار موبل، الاشكال البنات موجودين عنده والاثمنه اللي حتى هي جد مناسبه. كاينه المريو البنات ديال الكبارين، كاينه ديال يعني المريوات اللي كيجيو فرديين، شكالات البنات راه كاملين عنده، وتقدروا انكم يعني تمشيو وتعملوا يعني واحد الدويره عند المحل وتشوفوا واش داكشي غادي ينال الاعجاب ديالكم. بالحق عنده البنات هادشي هذا واعر. وبالنسبة لهنايا بنات هاد الطويلة هادي الثمن ديالها عامله ب 395 ديال الاورو، كتجي هيدا طويلة. وعندهم كذلك الطوابل الدايرين اللي كيجيو فيهم جوج والثمن 295 اورو. عندهم كذلك البنات هذا الموديل هذا والثمن ديالو عامل ب 949 ديال الاورو، فيه كذلك six places. وكاين كذلك هذا الشكل هذا والثمن عامل 1195 ديال الاورو، كذلك البنات فيه يعني six places. وبالنسبة لهنايا بنات كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo عندهم البنات الصالونات مزيونين بزاف، وتقدروا تعملوا ال commande، تقدروا تساوب وكل شيء كيعمل لكم ال commande في الحين، وتقدروا تختاروا الاتوبه. كذلك عنده la livraison ديال يعني ديال ال canapé، طوابل، اي حاجة جيتوها راه كيوصل لكم كل شيء حتى لباب الدار، ولكن la livraison راه كتخلصوا داخل بروكسل gratuit، ولكن خارج بروكسل كتخلصوا la livraison. بالحق راه ما كتكونش بزاف الناس اللي قرابين لبروكسل. وبالنسبة لهنايا البنات كذلك عندهم هاد ال chambre à coucher اللي حتى هي الشكل ديالها واعر. وكاين البنات كذلك عنده الا بغيتو يعني شي واحد يمونطي لكم الماريوات ولا يعني يفسخوهم لكم، كذلك كاين عنده كل شيء. الا بغيتو يسرد لكم شي واحد اللي يفسخ لكم الماريوات ولا شي حاجة راه موجود عنده كل شيء. بالنسبة لهنايا بنات كيف ما كتشوفوا معايا عندهم كذلك البنات هاد les cheminées اللي تا هما الشكيلات ديالهم فنين و en même temps كيتستعملوا كذلك ال meuble TV. كاين كذلك البنات هاد الكامه هادي اللي تا هي غزاله. وبالنسبة لهنايا البنات كيف ما كتشوفوا معايا عندهم كذلك هاد la lampe حتى هي فنه كتجي في الصالونات، وراه فيها اللوينات، فيها الكحل، فيها الابيض، وفيها كذلك البيج. بالنسبة les chariots البنات عنده هاد ال chariot هذا والثمن ديالو 249 اورو. كاين كذلك هاد الموديل هذا والثمن 279 اورو، حتى هو موديل غزال. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل. وعندهم كذلك هاد الموديل هذا والثمن اللي هو 279 ديال الاورو، حتى هو الشكل ديالو واعر. وكاين كذلك البنات كيف ما كتلاحظوا معايا هاد la lampe هادي اللي حتى هي الشكل ديالها كيجي على هاد الشكل هذا في الاسود. وهنايا البنات كذلك هاد الماريو هذا اللي الثمن ديالو جد مناسب كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. بالنسبة بنات لهاد الكاما هادي الثمن ديالها عامل ب 395 ديال الاورو، الشكل ديالها كيجي على هاد الشكل هذا. وبالنسبة لهنايا كاين كذلك هاد الطويبله هادي والثمن ديالها 395 ديال الاورو، كيجيو البنات ديك المجيرات من الجناب. بالنسبة لهذا الموديل الثمن ديالو عامل 295 ديال الاورو. كاين كذلك البنات هاد ال chambre à coucher والثمن هو 1895 ديال الاورو. الماريو كيجي على هاد الشكل هذا، والكاما كذلك كتجي على داك الشكل كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. بالنسبة لهذا الموديل هذا الثمن ديالو عامل 295 ديال الاورو. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي عامل، راه فيها البنات 120 سنتيمتر، الشكل ديالو رائع، انا عجبني الصراحة الله مزيون هيدا. فنيون فنيون. انا عجبني هاد الموديل هذا، الثمن ديالو البنات عامل 295 ديال الاورو. وهنايا البنات راه باين المحل نزار موبل غيدخل لكم الجديد حيت خوا ديك البلاصه. كنتمنى هادشي هذا يكون نال الاعجاب ديالكم. وبالنسبة لهاد الكاما هذه الثمن ديالها عامله ب 595 ديال الاورو. كاين كذلك البنات هاد الموديل هذا وتا هو الشكل ديالو فنيون. وبالنسبة للتريات تا هما موجودين عند المحل نزار موبل. بغيتو البنات شي واحد اللي يعمل لكم يعني يمونتي ويديمونتي، كذلك راه هو موجود عند المحل نزار موبل كيسردوه لكم. وبالنسبة لهنايا بنات الشكلات فنين عنده والموديلات اللي كياخذوا العقل. وهنايا الغزالات ديالي غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. اي فيديو بغيتوه، اي محل بغيتوه، خليوه لي غير في les commentaires وانا غادي نلبي الطلب ديالكم طبعا. بسلامه عليكم ونتلاقاو في فيديو اخر مع محل اخر ان شاء الله. خليو هاد النويمرات عندكم يقدروا ينفعوكم من بعد. بسلامه عليكم.